البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. وقبل ما تدخلوا الفيديو ديالي، ما تنساوش ديروا لي abonner و like و commentaire، وان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم. يلا البنات، اليوم دابا غادي نشارك معكم الغدا ديالنا. غنصور لكم دابا، ها هو اللحم درتو في الطاجين، غادي نزيد عليه شوية القزبور مدكوك بالثومه، وغادي نزيد عليه العطريات ديالو. هنا راه كاينه الخرقوم، سكينجبير، البزار، شوية الكمون وشوية القزبوريات. هما غنديرهم وغادي نشدها بالبصله، غادي نشدها، غادي نقردها البنات. كنتمنى الطياب ديالي يعجبكم. اصلا دابا راه كاين اللي كيدير القوام في الاول وكيعاودو في الاخر، ولكن حتى انا دابا كندير القوام ديال الطاجين في الاول وفي الاخر تيقرب يطيب وكنعاود ندير عليه شوية ديال البزار. وكنعاود نسمو ثاني شوية ديال زيت الزيتون. ها دابا راه غير لا الحس تلعب الماكوره مخشيه دابا حدايا في الكوزينة. غادي ندير شوية ديال زيت الزيتون البنات وشوية ديال زيت لوسيوج. وغادي نردو يتشحر شوية. يلا ها هو دابا الغزالات ديالي راه كتشحر مزيان، تذوب شوية، تذوب هاد البصله شي شوية. عاد غادي نرمي الجلبانه. انا الصراحة كيعجبوني الطواجن نطيبهم لانه كنصرعهم في الطياب، ما نكذبش عليكم، لانه انا كيعجبني الطياب البلدي، ولكن داكشي ديال الحلويات و les salades سميتو ما كنعرفش نطيبهم، ولكن شي حاجة بلديه كنعرف نطيبها البنات. كنتمنى ان الفيديو يعجبكم. يلا البنات، دابا من بعد ما تشحر لنا الطاجين ديالنا، شفتوا تشحر مزيان والبصله ديالنا دابت. دابا غادي نشد الجلبانه، غادي نرميها وسط اللحم هكا هكا غندير ليها. عاد غنزيد عليها خيزو بطاطا. كنتمنى الطياب ديالي يعجبكم البنات، الله يخليكم ليا. وواحد dédicace لواحد صاحبتي توريه قالت لي جبديني في القناة ودعي معايا. سيري الله يسر لك توريه، الله يختك حبيبتي، راه عزيزه بزاف وفي القلب. اليوم راك شاده تصور ليا لا امينه شاده لنا الكاميرا. غندير خيزو غنصدفو ومن بعد غنزيد بطاطا من الفوق. اليوم راه هاجر هربه لينا للصالون كتفرج كاع، ما بغاتش تجي، قالت لي في الكوزينة عندنا. وكنشكركم البنات بزاف بزاف، وكنشكر كذلك الدراري لانهم الصراحة ما كاينش ما احسن من الناس اللي كيدعموك واللي كيعطيوك واحد l'énergie باش تزيدي للقدام. كنتمنى لاي واحد الخير ان شاء الله، التالق يا ربي يا سيدي. دابا غادي ندير البطاطا من الفوق. وكي قلت لكم البنات، اي commentaire عندكم انا رهن الاشاره، واي غلط درتو كتبوا لي في ال commentaire باش نصلح الاغلاط ديالي، وان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم. دابا غادي نمسح الجنب ديال الطاجين، نمسحو وغادي نسد عليه باش يطيب، وفاش يطيب انا غنوريكم البنات كي جا وان شاء الله يعجبكم. البنات دابا راه الطاجين ديالنا راه طاب، وغادي نوريه لكم كي جا الحبيبات ديالي. غنوريكم دابا، نقلب لكم الكاميرا باش تشوفوا كي جا. دابا الغزلات ديالنا هو الطاجين اللي قديت قبيلة، راه جا غزال غزال، وزدت عليه الزيتون ديال الدار، هذا راه مقدينو تا هو ديال الدار. وهاد la salade راه قدتها ماما، حتى نشاركها معكم ان شاء الله المرة اخرى في الفيديو اخر، وان شاء الله نتغداو ونرجع معكم. البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيانه؟ من بعد ما تغديت انا خرجت هنايا غنوريكم واحد الولد هنا كيبيع المكياج، هو اللي كناخذ من عنده حتى ال déodorant، اي حاجة خصتني في المكياج ولا سميتو كناخذها من عنده. راه سميتو سعد، كاين في القواس المحاميد. انا غنوريكم المحل ديالو، الله يعمر ليه الدار. اي حاجة خصات شي حدا في البنات، انايا ساكنة في المحاميد، تجي عنده، الله يستر عليكم. البنات شوفوا راه عنده كل شيء، عنده اللي خصاتها شي حاجة تجي عنده، راه الله يعمر ليه الدار الصراحة، وظريف وولد كيتعامل. عنده المكياج، عنده ال déodorant ات، عنده الحليب، عنده اي حاجة بغيتوها، وكيبيع حتى الملابس الداخلية حتى هما كيبيعوهم، ها هما الصبايغ، وكيبيع les portefeuilles حتى هما. البنات اللي خصتكم شي حاجة مرحبا بكم، راه كل شيء كيبيعو. انا كنت غادي نطيح يا البنات. المهم اي حاجة خصتكم مرحبا بكم البنات. عاد باش كيبيع البيجامات والكولونات ديال البنات، يعني اي حاجة خصتكم في المكياج اجيو عند سعد اللي في القواس. سلام البنات، من بعد ما دخلت للدار لقيت امينه قدات الوافل، انا غادي نشاركهم معكم دابا نوريكم كي جاو، وان شاء الله المرة الجاية نشارك معكم الطريقة كيف قداتهم. وانا غندور دابا الكاميرا باش نوريهم لكم كي جاو. ها هما البنات الوافل جاو زوينين كي قلت لكم البنات. ان شاء الله المرة الجاية نشارك معكم الطريقة كي تقدوا، وان شاء الله ميعادنا الفيديو الجاي. وكي قلت لكم البنات قبل ما تخرجوا من الفيديو ما تنساوش ديروا لي abonner و commentaire و like، وامسيه سعيدة.